سلام تعنا هبل خبرات تختاتلتي موقع ميديا زي موقع ميديا يو وعلى محوراوي ميديا لا وختم لنا واقع له مدلاونا اي مالتي افتنا مع انت محوراوي وعلى محوراوي ميديا تايتو وقع له النجارات بسفي اجندا لجناي وين بسفي اجندا لهونو لا وختم تملسنا نغرولو لا وختم تملسنا نواقع له مدلاونا اي مالتي افتنا مع انت ناوعلو محوراوي ميديا بكافتون بركت الولو حساب رئيتات التهاولهم بزحاتون التختاتلوا بزحاتون حساب رئيتهم الجلس اللو نميدا شفانون بتماسال لجنة نبر جزيرة منجستي بريزيدنت جيتاتشو ردا حزوا لمسا حدش ودب نابزحات من نجاجر خوينيو تودب زي من الوقت مس دحري كمقالة مخاد وين دحري الله ولا خونا سلطان رقك مجوار مرجع بور تمزجيو سكفتنا مو داتا معرفون بتماسالي لقد صليو جنا لايسنس يتوهاوي نجارجن زي بارت زي بسم درجة ون الله خوينيو تجري ليبرال ديمقراطي بارتي بال لازم من الوقت مس تجري ليبرال ديمقراطي بارتي تحيزو سفيح لخنا شوفان كفتم لقلايو نا محوراوي ميديا يو مالتيو السوشيال ميديا في الفيسبوك لما تعمي بزحات اجنداتات تلعللو هم حدش ون بتماسالي بحد وجن خلي اماراتات مهلا يصبغ يلو اليوم بخلي وجن ون بتماسالي كفتلنا برا نا ودب حوحت لنا برا بحد خوينهم لقصلوا للمثال يقصلوا النجاراتون بسفح كفتم توقع لهم مالتي زي حدش بارت زي من الوقت مس جيتاتشو ردا بتماسال دما بروفيسور كنديا جبر هيوت بينا مكرون بتماسالي افت بارتي بامرار هم لقصلوا هم للون بتماسالي هم المسرت وون افتنا سوشيال ميديا بسفح كفتم توقع لهم مالتي من الوقت مس بي بي سي حدا بعد سلطان صانحي تالغورلو سموك قلص ليدا ليه مس بي بي سي صانحي تلغورا مس ممسرات حدش بارتي نا جيتاتشو ردا مالتي سفيح لخنا مبرار هيك ولا خيليو اتي كاند مخنيات التمسرت له كاند مخنيات مس ود حوحات حمل حمشته مس مرجع بورد تتحيزو تنا فقاد ويم حقاونته حمل سرزون علاو تغيري في مس نا مرجع بورد مالتي سلازي لزل متكا تواهيلو ويم علاماتات حوحات المفصام التمسرته حدش ودو حمل خنا ون مس بي بي سي صانحي تاول غورلو كغلص خيليو زبعل سلطان زي مالتي سلازي كافتو منغاغرت لنورو نا ودب حدش ودب نا جيتاتشو ردا ممصو انغاغاري لخونو لمنغدታት انياي مالتي بحد وغنو مس تግራይ حدش لخونه ودب حدش لخونه ፖለቲካ መላኻታ ከሊ ካፍቶም ጌታቸው ረዳ ልጻረሎም ወይ ማብ ግዚያው መንግስታው ነውረሉ ግዜ ካፍቶም ባህግታቱ لسمرة وين بحقتاتو تقبراو لمقبار لقورم من قصاصات بزود بزا أبيلو لما الله هزوي هم نبتصحون الله تغيري بخالي وقنون بتماسالي مس نا ودب حوحات على تحمشته هم لقارص يفلتيو مالت فقادو مالتيو هم لسرز تنغيري بمرجع بورد مالتيو سلازي لزل متكا لقورم قيادتات لمتاي بحد خوينهم نيسرحلو النغرات دما بحد وقن لتلعللهم مالتيو سلازي من لا تفتنا لهم عنتينا وعلو محوراو ميديا بركت لولو اجنداتات تتحجلو بركت لولو شفاناتونا فيسبوك لجنه حدش بارتي جيتاتشو ردا تግራይ ليبرال ديمقراطي بارتي مالتي جيتاتشو ردا غزياو منግስትያው نورلو ساعات بفلاي اب لتግራይ لخلت عامتون مريحو مخاني فلاتي افتوم الحلف خلت عامتات طعمي خبرت لكم غزياتهم الحلفه بفلاي مس سناي محدار مسنا سيكوريتي غداياتون تمازابلت لي مملاس بزحت حتوتات اللي بفلاي مس جيتاتشو ردا تتحيزو مس تمازابلتي بزحت حتوتات تلعللو لي مملاسون هم دخمت التقصرلو بفلاي دما خلي نا دبرتيون غجله ويم خالوت عمز تلولوم ويم تنا وتدراو كنفي سرعت كتحزلو لخل عدلات بلاي متقامو خالوت كاب حق وصاي لخون نغراتون متماسالي سرعت بلاي متحزو كافتم جيتاتشو ردا او خلت عمت لو قسلوم يو ببوزيتيف درجه كنواغالو اندحر كنا منالات مس جيتاتشو ردا فلا وعلى محوراوي ميديا افتم لحلفو حدا مدلاو زجاجنا نيرنا نحنا ونهم موقع مالتي فلاي افتنا سلطان رخكب مسارات بمغوار دما مسورد الدي ابلبل بروجرامنا دما بسفح واقعنا له نيرنا لحلفو قلت عمتنا جيتاتشو ردا صانحي تاو تግራይ ታይታይ ይጽቡቅ ነገር አምጪሉል ነገራት ማለት እዩ። እትና መጀመሪያ ኮን ለኸል ምናልባት አፍቶ ና ፕሬስ ነፃነት ብልተወሰነ መልክዑ ነፃ ለኾነሉ ካፍቶም ለሐለፉ ልውግዕሎም ነበረ ትግራይ ቴሌቪዥን ብተማሳል ድማ ድምፂ ወያነ ነፃ ኮይኖም ለህዝቢ ንህዝቢ ስምዒቱን ብተማሳሊ ከይተቆራረፀ ከይተሸራረፈ ለሐልፈሉ መንገድታት ነይሮም እዮም። ካልኦትና ምንጋርና መጽሐፍ ነፃነቱን ብተማሳሊ አፍቶም ና ጌታቸው ረዳና 2 ዓመት ዝነበሩ ጻንሒታት ሃም ፖዚቲቭ ልውሰዱ እዮም።
ስለዚህ ምናልባት ምስ ጌታቸው ረዳ ብዙሓት ደገፍታም ዘለዎ ይፍለጥ እዩ ዝሓለፈውን ብሰፊሕ ካብቶም ተወግዕሎምና ሶሻል ሚድያ ብተማሳል ድማ ኣብ ቢቢሲ ሃምቲ ዝተገለጸ ተኮይኑ ሓድሽ ውድብ ምምፁ ብዙሓት ኣባላት ልምዃን ብዙሓት ሰባፍቲ ብዙሓት ምሁራት እውን ብተማሳለ እዚ ውድብ እዚ ኣባል ልምዃን ዝገብርዎ መንገድታት ጽቡቕ ስሙር ክኾን ይኽእል ኢላ ውላ ሶሻል ሚድያ ብሰፊሕ ካብቶም ተወግዕሎም እዩ ብኣንጻሩ ድማ ምናልባት ምስ ሓድሽ ፓርቲ ኣብቶም ሶሻል ሚድያ ካብቶም ተወዝዑ ካብቶም ለተወግዑ ማለት እዩ ሃም ሓደ ፓርቲ ክምስረት ወይ ሃም ሓደ ምስ ቲፒኤልኤፍ ተመሊሱ ዝኾነሉ ብዕርቂ መንገዲ ብኻሊእ መንገዲ ዝኾነሉ መንገዲ ተትቕፅል ና ትግራይ ጉልበት ካብ ክሸራረፍ ብሓደ ዝኾነሉ መንገድታት ክመቻቸ ይግባእ ልብሉ በቲ ሓደ ወገን እዮም ነይሮም ኣብተና ሶሻል ሚድያ ና ውዕሎ ማሕበራዊ ሚድያ ግን ብሰፊሕ ካብቶም ተወግዕሎም ሓዱሽ ና ጌታቸው ረዳ ፓርቲ ትግራይ ሊበራል ዲሞክራቲክ ፓርቲ ማለት እዩ መነጋገሪ ኮይኑ ቀፂሉ እዩ ብፍላይ ኣብትና ንማዓንቲ ና ፌስቡክ ዝነበሩ ማሕበራዊ ሚድያ ውዕሎ ማሕበራዊ ሚድያ ብርክት ዝበሉ ሓሳብ ርእቶ ለተዋሃበሎም እዩ ማለት እዩ ስለዚ ምናልባት ምስ ሓዱሽ ፓርቲ ገና ዓላዊ ዝኾነ ምዝገቡ የተሳለጠ ማለት የተወዳይ የተጠናቀቀ ኣብ ሂደት ኣምንለውን ንምግላጽ ተሞኪሩ ነይሩ ቅድሚ 3-4 መዓልቲ ንማዓንቲ እውን ብተማሳሊ ብሰፊሕ ካብቶም ተወግዕሉ ሓዱሽ ና ፖለቲካ ፓርቲ ሒዞም ምምጾም ገና እዩ ኣብ ፍቃድ እዩ ዘሎ ኣብቶም ና መወዳእታ ኣብ ሂደት መዓልትታት ግን ኦፊሻል ሃም ዝግበር ካብ ምርጫ ቦርድ እውን ብተማሳሊ ፍቃድ ሙሉእ ፍቃድ ተዋሂቡ ሃም ዝመጽእ ዕላው ተገይሩ ኣብተና ቢቢሲ ግን ምናልባት ትግራይ ሊበራል ዲሞክራቲክ ፓርቲ ግን ትስም እዚ ሃም መልዕሊ ኢና ተጠቅምናሉ እምበይ ምናልባት ድሕሪ ፍቃድ ምስ ጠቅላላ ጉባኤ ተታሒዙ ካሊእ ፓርቲ ልምስረተሉ ወይ ካሊእ ስም ልጥቀመሉ መንገድታት ከሊ ክብል ድማ ትበዓል ስልጣን ቢቢሲ ትግርኛ ክገልጸሉ ኽእል እዩ ማለት እዩ ውዕሎ ማሕበራዊ ሚድያ ዝሃሰናሉ ፕሮግራም ተከታተሉ ወይ መስል ነይሩ ኣብ ቀጻሊ ብኻሊእ ምድላው ክንራኸብ ኢና እስካብ ሽዑ ሰላም